راجلي هو اللي شلق عندي bipolarité وقت اللي ولينا نعيشوا مع بعضنا، على خاطر شلق انه نحكيو على périodicité نتاع les phases. حكينا لبعضنا بالقدا بالقدا، انت ايش تحب، شنو ما تحبش، الموسيقى شنو تسمعها، الماكله، se connaît. donc تعرف العبد اللي قدامك ونفهمها، معناها الحق avec le temps تولي تفهم partout. قبل كنت نسميهم برشا حاجات، dépression نتاع الخريف، dépression نتاع الشتاء، dépression نتاع الصيف. فما حاجة لداخل اللي هي تخليني يا الفوق برشا يا لوطا برشا، وما فماش ال in between. مرة هكا ومرة هكا، تقول y a quelque chose. قعدت برشا en déni نتاع لي انا مانيش مريضه، انا juste je suis faible. وبعد هو طلق يا اخي m'a encouragée، قال لي علاش ما تمشيش تشوف psychiatre؟ اربعة منهم عطاو نفس ال diagnostic، bipolarité. صباح الخير، يعرفها est-ce que قامت ça va ولا قامت متغشة. نهار اليوم موجة عالية، فيلزمك انت tu essaies de voilà passer avec les moins de dégâts. العباد اللي يعرفوا اللي انا عندي bipolarité هما strict minimum تاع العباد اللي لازمهم تعرف، وانا بصراحة حتى strict minimum هذوكم يغزروا لي كاني يا مهبوله يا مسخف، ما نحبش الغزره هذيك. On est en couple، donc انت قررت تكمل حياتك مع الشخص هذاك package. on choisit pas انه اسمعني والله نحب ال partie هذه، ال partie الاخرى ما نحبهاش. كيما هو كذاك package، هذاك هو. كيما قبلته physiquement راك باش تقبله mentalement، وهو كيفاش من داخل هذاك هو. pour moi هذيك هي، معناها فلانه حبيت، هذيك هي هكاك بكل شيء، بال bipolarité، بحاجات اخرين، mais هذيك هي، c'est ma femme que j'aime، c'est ma partenaire، donc هي الكل.